صالي لي في جيسبر تكونوا صحة جيدة واحوالكم طيبة ان شاء الله. اليوم جيت بواحد الوصفة شمالية 100% اللي كتجي بنينة وغنية عن التعريف وبسيطة وسهلة التحضير، والمقادير ديالها موجودين في اي بيت او لا في اي بلد او لا في اي مطعم. نتعرفوا على مكونات المقادير. عندي 250 غرام ديال طحينة الحمص، واذا ما عندكش طحينة الحمص ممكن تجبر الحمص وطحنو، مي كيجي الصراحه قاصح، من احسن تشري هيدا. عندي كاس صغير ديال زيت المائده اولا نص كاس متوسط ديال زيت المائده، الابزار حسب الذوق. عندي 2 بيضات حتى هما، يعني بغيتي تعملوهم بغيتي يعني ما تعملوهمش ماشي مشكل. عندي ملعقه صغيره ديال المليحه. بالنسبه لبنات طحينه الحمص كيجي على هذا الشكل، انا شريته هيدا مطحون، مي اذا بغيتي تطحنوه قلت لكم ولكن كيجي صراحه قاصح على لا ماشين ديالكم، كنغربلو ضروري باش ما كتديرش ديك النخاله. وعندي درو نص ديال الماء على حسب 250 غرام ديال الطحين ديال الحمص. كما شفتوا هنا عندي طحين الحمص، غادي نزيد عليه 2 ديال البيضات. كما قلت لكم ان البيضات ممكن يعني ما تعملوهمش، ممكن تعملوهم على حسب الاختيار ديالكم نتوما. ما عملتهمش ماشي مشكل، يعني كيجي خفيف شي شويه. عندي ملعقه صغيره ديال المليحه. عندي الابزار على حسب الاختيار ديالكم. كاين اللي كيعملوا غير طحينه الحمص والمليحه والماء فقط، حتى هو كيجي مزيون، كيجي شني خفيف شويه على البيض، كيجمعوا شي حاجه. اما بالنسبه للماء البنات كنعمل كاس ديال الماء، يعني كنضيفو بالتدريج. انا كنخلط وانا كنضيفو على حسب حتى كيتجانسوا لي العناصر مع بعضياتهم مزيان، عاد كنضيف الماء اللي تبقى لي كامل في خطره واحده. بالنسبه لدرجه الحراره، اول حاجه هاد الاثناء خاصني يكون شاعل الفران على 250 درجه، يعني كيسخن لي من التحت ومن الفوق. من بعد ملي كندخلو عاد كنقصلو، كنخليلو ديك 200 اولا 180 درجه، كنشعلو من التحت وكنخليه يطيب يعني من التحت. وعينك وميزانك كتشوفوا، يعني ملي كيعمل ديك القشره من الفوق كيبدا يدير لي ديك الفقاعات والقشره من الفوق، وكنطفي عليه من التحت وكنشعل عليه من الفوق. ضروري البنات خصكم يعني تحركوه مزيان باش كيتفكوا ديك التكتلات اللي كيكونوا فيه. كاين اللي كيستعمل يعني الخلاط الكهربائي، انا كيجيني هيدا بيدي يعني عادي داغه، يعني ملي كتزيد الماء هو بشويه كيبقى يتحلو. وهذه البنات هي الاكله الشعبيه ديالنا حنا في الشمال. ما كنظنش شي حد جن الشمال وما داقش من الكالينتي او الكرا كما كيقولوا وجاده، وهي الاصل ديالها ماجي من اسبانيا. صافي البنات، دابا غادي ندهنوا الطاوه ديالنا مزيان بالزيت ونحركو عاوتاني، نرجعو نحركوه قبل ما نوضعوه في الطاوه، حيت كتعرفوا كيتقاعد. ضروري خصنا نحركوه عاد باش نفرغوه في الطاوه. كما قلت لكم درجه الحراره ديجا كانت 200، غادي ننزلوا له، غادي نردوه 200 ولا 180 درجه. كما كتشوفوا الشكل ديالو كيجي سائل. كنشعلوه من التحت، وإن فوا كيبدا يعملنا ديك الفقاعات من الفوق ولا جليده، صافي كنطفيوه من التحت وكنشعلوه من الفوق. والاغلبيه كيطيب في ساعه حتى ساعه الا ربع.
ودابا خرجنا كلينتي ديالنا من الفران. هذا هو الشكل النهائي كما كتشوفوا، كيجي محمر، اللون ديالو ذهبي غزال. البنات كي شهيت منيتكم تكونوا معايا باش تقولوا لي الراي ديالكم. ما تنساونيش من لايك والاشتراك والبارطاج مع الاهل والاحباب ديالكم. وما تمشيو فينا البنات. دابا غادي نخليكم مع جوله خفيفه في محل كيك. هو كيشبه الاكسيون، فيه دي تريك وفيه شي حاجات اللي كيكونوا في اكسيون وشي حاجه ديال راسنا كيحمقوا البنات فنين. المهم البنات ما تمشيو فين، ما تزبيو فين، خليكم مع الجوله تكملوا الفيديو الى النهايه. مع السلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله من قناه لمين شانيل بيل.